السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الشعب العراقي الأبي، حفظكم الله ورعاكم من كل مكروه. يا الله يا الله يا الله، يا شعب العراقي قولوا يا الله، ادعوا ادعوا يا الشعب العراقي ادعوا، ما لنا غير الله واهل البيت والمرجع السيد علي الحسين السيستاني دام ظله، خيمة على العراقيين أجمع، باستثناء المجرب لا يجرب. والناطق الرسمي عبد المهدي الكربلائي. يا شعب اصحى، ولكم ضكت يراد لها فرج مين؟ من رب العباد. يا الله يا الله، صغير وكبير كلها تقول يا الله. ولكم دول وسحبت رعاياها، ولا كل واحد مبتلي بجماعته، بس احنا ربعنا خسبقونا تخسبق هاي الاحزاب. ولك يا الشعب العراقي، ولكم يا شيوخ العشاير، ولكم يا اصحاب المواكب الناس الكبار الموجوده، ولكم روحوا للسيد، ولك شوفوا تاكدوا من هاي عندنا الاحزاب الطفقه الجايه التابعه لايران، جاي تقصد طق بالقواعد، والقواعد فارغه، خايبين فارغه. ولكم ادعوا ادعوا، العالم كلها جايه تريد تجينا، كلها تريد تنهشنا، تريد تاخذنا، وذول الاحزاب ضالين يوميا مطلعين لنا شغله، او باذن الله ما يظلون، باذن الله ان شاء الله. ولكم لا ما نريدهم، ولكم مختومين. ولا تقول يا الله، ولكم لا لطم يفيدنا هسه، ولك الا نلطم على ارواحنا، على ارواحنا، ولك اللي يصرخ لهاي على روحه. ولكم ايران ما لها علاقه، ضاله قاعدين وجاي يدافعون، جاي يدافعون اكو بيهم. احنا يا هم وياه يدافع، ها نوري، ها ياهو محمد شياع، يا هم يا خيس الخزعلي، يا هو عمار الحكيم، هادي العامري، لو محافظ البصرة سعد العيداني. بويا تدعون، لازم تدعون لله، بعد الله الفرج الفرج، الغوث الغوث، اغثنا يا الله. ولك انتو جهالكم ماكو وش تترجوا وش تردون بعد غير رحمة الله بعد الواسعة. او انتم هذول اللي يلبسون شو اسمه هذا الجفن، اي وينهم وينهم وين انتم انت؟ ولكم هسه عقاله، هسه عاقل اقعد، ولكم انتم الناس الكبار. بويا هاي تلبس جفن على شنو؟ مأيدة من؟ مأيدة ايران. خوش ايدتوا قعدوا تشنوا، خوش قعدوا تشنوا. او قيس الخزعلي يلا حداد واسود ولطموا وثلاث ايام. ها وين الاحزاب؟ ولكم وين الاحزاب؟ كل من على مصلحته يدور. احنا ابوي احنا خلينا ما نخلي ما حد يطق سفاره ولا يسوي، ولك يردون يظلون بعد خايبين، بس الله بيهم بعدها انتهت مختومين. ولكم السيد خايبين، لا بعد لا صلاة جمعة. انتم مو عبالكم تقولون السيد ليش قاعد؟ لا بعد ما من وراكم رجع، ما من وراكم. بس شنهي؟ رحمة الله واسعة. بمن؟ بالادعية. تدعون وتتآخون بيناتكم، ما لكم علاقة بمين هذا ومين هذا، ابن الوطن ابن الوطن، أو كل من إلى دينه، كل من دينه يا هو يحاسبه، يحاسبه الله سبحانه وتعالى. وانتم التابعين أهل البيت عليهم السلام، بويا مسيرتهم شنهي؟ الألفة، يعطف واحد على الثاني، واحد يساعد الثاني. هذول اهل البيت هيجي، واحنا وراهم قدوه. ها ما له علاقه هذا شنو دينه، مش يجي له يعطي نصيحه. ها اللي يغلط عليه ما يغلط. انتم يعني هسه كل واحد ما يسمعون بالمنابر نوبات، بس يحجونها شويه هيك وجابوها. قال لك اي امام يجون يسبونه يغلط، ما يروح يغلط عليه ويسبه، يترحم له عند الله. ابوي والله يقول له يروح الله يسامحك ودير بالك، ويساعدونه ويساعدونه. مو هم تسمعون، بس ذولا بيهم بالمنابر مو كلهم، نقول منهم قسم. هاي جيب هذا وحط هذا، هذا هيجي يعطونا كل من دينه، واحنا هيك، احنا ترى احنا بويا ما يصير والكم ما يصير، ما لنا علاقة. هاي الله سبحانه وتعالى بالقرآن عندنا موجودة، ولا تزر وازرة وزر أخرى. يعني واحد راح انتهى بشغلاته، انتم لا تسووا مثل ما سووا، وحسابه عند الله، عند الله، الله هو والله هناك. احنا نمشي ولكم، خل نمشي سيرة اهل البيت، واحد يساعد الثاني، ونقول يا الله. ولك الدعاء هسه دعاء دعاء، ولكم الدول كلها جت بالمحيط، راح تجي بالهذا بالشرق الاوسط، كلها تريد تتحد ضدنا، ولك كلها جاية او كلها سحبت رعاياها. ولكم قولوا يا الله، ولكم سووا شيء، ولكم شيء خلي يسمعوا السيد يقول ها طلعوا ذول الاحزاب، ولك ذول كفره، ذول صدق، ولك هذا ابليس، هذا نور المالكي، مسيلمة الكذاب، ولك حكومة باطله بعد باطله، مختومين وانتهوا. ولكم السيد يريد منكم شوية نهضة، ولك خلي يسمع خبر زين عنه ويقول ايه ها الشعب وهذول كلهم برا ما نريدهم. اي ابويا كلهم برا، ولكم لا محافظ لا مدير هذا شيء دائرة ولا معاون او كل مجالس بلدي برا، ولكم نعوذ منكم برا، ولكم رجعوا العراق، ولك انتم منهله شبابه، ولك انتم المستقبل. او قولوا يا الله، او لا تنجرفون بواحد يسمعون كم واحد هاي يطلعون لك وقالوا جهاد احنا ولا ابوي الجهاد. انت منين قلنا؟ بس المرجع الاعلى السيد علي الحسين السيستاني دام ظله، والمرجع او الناطق الرسمي عبد المهدي الكربلائي. بس هذا تاخذون حكيه، مو واحد يطلع على المنبر او هذا حرق الجفن. ها وين اهل الجفن ذول كانت يوميا طلعوا، ها ردوا صلاة الجمعة طلعت الوادم، وتشوفها تقول ما شاء الله يا الله هيك عندنا وهيك وادم هاي موجودة لله في الله، ولو هاي بس تقول لهم ها يلا ابويا انتم يا بالخضراء كلها تطلع بدون ما تسوون شيء. كذا نشوف هاي الوادم كلها طالع، كا ادري خلصت صلاتكم يلا ردوا لهلكم، يلا مع السلامة، يلا روحوا. ها وهسه ايش ماخذ له خلوه شرعية، ها خلوه شرعية، خلوه بخلوته عمي وانتم كل ساعة مطلعينه. هذا الحزب ضمه، ذاك الحزب طلعه، هاي براءه، هذا ذاك، يعني ابوي ولكم انتم ولك الناس الكبار، الناس العاقلة، واللي يقولون احنا التابعين لاهل البيت، خوش ولكم اروح للسيد المرجع علي الحسين السيستاني دام ظله، خيمة على العراقيين أجمع باستثناء المجرب لا يجرب. بويا سيدنا بالله أو بأهل البيت وبيك، شنو راح تخسرون خسارة؟ بويا عندنا شنو هذول الأحزاب الضالة هاي 4 5 أحزاب ضالة عندنا، وجاي يقولون احنا نحشد ونطق بالأمريكان وعندنا هم والدولة مالتنا ساقطة. هسه يقول لك بويا قال لك ولكم القلكم عمي ذولا مجاهدين وانا مطية بيهم فتوى، ولكم انتم وجهالكم كلها احط له هذا شو يسمونه، انتم مو عندكم هذا مال شو اسمه الجفن، واحط انت وجهالك واطلع. خوش هاي عاد هاي الحق، هذا الحق، ولكم غلط، ولكم اعطيكم اياها بيضة، ولكم لا ابويا مو وقتنا قعدوا انتم. سيدنا ذولا يعني احنا شنو من تابع، انت مطيهم الفتوى، اللي قال لك يضل وياهم واللي قال لك لا اقعد ببيتك واسكت وتالي رحمة الله ادعي يبتا ما يجي الامر. وقال لك السيد ابويا هنا جهاد في سبيل الله، طلعوا بس مو من ذولا عندنا العصلقيه الطفقيه، لا ما لكم علاقة بيهم ذولا، هذا جاي يخبط واحد يخبط بالثاني، لان مصلحتهم هاي مصلحتهم. يقول لك انا اريد اشبش العراق كله بعد علي وعلى اعدائي. بويا ايران كبيرة وجاي يدافعون عليها، ولكم وضيق هرمزدان انساد خايبين ولك بس النفطات، وش يسووا لكم ذولا؟ ها اي الله الشعب هو يدافع عنه. نش تشتغل؟ ها هو يبقى خايبين، بس الزراعة الوادم تزرع خايبين، والكم زرع بعد ما عندنا غيرها، بس الله ساتر. الله سبحانه وتعالى يشوف وشايف الوضع كله. او هاي الدول جاي تطب، ولكم ما ادري وين تروحون وين. هو احنا لا مفر الا لله، ماكو يعني هي هاي هي، يعني واحد يموت من وين تروح؟ هلا الله غير هناك بعد تبقى، وبعدين ورانا هم تروحون، وبعدين هم حياة ثانية للحياة يوم القيامة. بس غير بعد احنا ولك ضكت عندنا، ولكم يا الشعب العراقي، ولك تآلفوا، ولك ادعوا ليل ونهار، ادعوا ليل ونهار ادعوا. الفرج الفرج يا رب رحمتك، يا الله استرنا، يا الله ارفع هاي الغمة، يا أهل البيت بجاههم عند الله سبحانه وتعالى. بويا بس هاي الأحزاب دولبتنا عمي، ماكو ما عندكم ترى مختومين. والسيد ما بويا مو قلنا لكم لا صلاة جمعة يطلع خطبة جمعة ماكو، شفتوا انه صاح بعد ماكو، بين فترة وفترة يطلع وماكو، وهاي اخر فترات بويا السلاح بيد الدولة ماكو، ولكم الفساد اكثر من ماكو. بويا الختمة الاخيرة وطقهم لقد سئمنا منكم. بويا فسروها، حطوها منا، جيبوها، بعد ما وراهم رجع. فانتم اذا انجرفتوا وياهم بعد انتم وياهم، ولا والله تقول نريد نصحى ونريد نلم جروحنا ونقول يا الله، وتصيرون اخوه، واحد يساعد الثاني وادعوا او الله يفرجها ان شاء الله. ولكم بالنص صايرين بالنص، ها الدول راح تجي وهاي ايران، او بالغلط نعتذر يا الشعب العراقي، يلا يلا خوش بس، او نعتذر يا الشعب، او يومي احنا نص منا ونص منا، وبعدين طمونا طم. ها ابوي خايف قول يا الله وادعوا الفرج الفرج. انتم وجهالكم خايفين الزغار، على الاقل الزغار بس قل له بابا بابا قول يا الله فرجها عنا، الزغير على الاقل الزغير خايفين، هذا بعد ابيض ما محسوب له، بعد اقل 14 ما محسوبت له، ما محسوبت له، يدعي وخلوه يدعي، خايف ابوه يدعي يقول الله يفرجها عنه، الله يسهلها عنه، الله يبعد الشر عن شعبنا. ولكم هاي الجهال، ولكم الاقل ال 14 ودون هذول الزغار، هاي بالابتدائيه 6 7 8 و9 و10 و11 و12 و13 و14. ها ابويا ذولا بعتهم بيضه، بعتهم قطعته بيضه، ما بي ما إله مسجل. ها من يبدا 15 فوقه وبدا حسابه. ولك عودوا جهالكم على الدعاء وادعوا الفرج يا الله، الستر يا الله، ابعد هذه الغمة يا الله عنا، ولا خلوا الجهال تدعي. هسه انتم ضالين وسوون فواتح وحزن، حزنتوا يوم كافي. ولك شوفوا بعدي ما تدري، الله العالم، الله العالم ايش راح يصير. ولك الدول كلها شالت رعاياها، شالوهم ليش؟ يخافون اللي يقول لك كارثه راح تصير. بس الله سبحانه وتعالى اكو شغلات لا ابويا تبعد عنا ان شاء الله، بس هم يراد دعاء. بس عندنا هذول اللي عندكم الاحزاب طلعوهم، او قولوا يا الله نصر من الله وفتح قريب.